السلام عليكم. جمعة مباركة على الجميع، وليلة دوري أبطال أفريقيا، واحدة من أكبر وأهم قمم دوري أبطال أفريقيا وقمة دور المجموعات. النادي الأهلي على موعد مع مواجهة صعبة، وبرضه بيحل ضيفا ثقيلا جدا على الجيش الملكي المغربي في المغرب، عشان بقى سعيا للأهلي ان هو يتصدر المجموعة، ان هو يحكم زمام الامور من البداية، من تاني جولة يركب المجموعة بلغة الكرة كده. والجيش الملكي اللي بيحاول ان هو يستعيد عافيته، لانه الماتش الاول كان مع يانج افريكانز، خسر 1-0 خارج ملعبه، فبيسعى النهارده وسط جمهوره ان هو يعوض ما فاته باول 3 نقط بقى في رصيده، توقف مسيره النادي الاهلي وفي نفس الوقت ما تبعدوش كتير عن المنافسه. طيب الحقيقه قبل ما ابدا كلام عن التشكيل الامثل للنادي الاهلي في ماتش النهارده، لازم اشير للقرار التاريخي اللي خده النادي الاهلي واللي خده الكابتن محمود الخطيب في تكليف المستشارين القانونيين بالدفاع عن رمضان صبحي واستكمال باقي التحقيقات معاه، سواء في قضية التزوير أو في قضية التلاعب بالمنشطات. والحقيقة ده مش غريب على الأهلي ومبادئه وأخلاق الكابتن محمود الخطيب. رمضان صبحي سيظل واحد من أبناء النادي الأهلي اللي كان موجود مع الأهلي من هو عمره 8-9 سنين، واللي احنا شايفينه كلنا ان المسألة دلوقتي مش مسألة كورة او ابن من ابنائك سابك او ابن من ابنائك فضل مصلحته الشخصية على مصلحة النادي اللي كبره او عمل اسمه وفي وقت من اوقات الاوقات الرياضية، طبعا اوقات الكورة سابك، ولكن المسألة خرجت بره الكورة خالص وخرجت بره سياق الرياضة، والمسألة اصبحت مسألة انسانية. رمضان اللي محبوس دلوقتي على ذمة قضية التزوير، والحقيقة يا جماعة بيني وبينكم كده الموضوع تقيل على أي حد، يعني خبطتين في الراس توجع زي ما بيقولوا. مسألة المنشطات دي أدهى وأكبر بكتير كمان من قصة التزوير. ده تقريبا مستقبل اللاعب بيضيع، يعني 4 سنين إيقاف، ده معناه لعيب النهارده عنده 28 سنة، ده معناه ان هو عشان يرجع تاني يبتدي يحط رجله في الملعب هيكون عمره حوالي 32 سنة، فده بمثابة نهاية مسيرة اللاعب. فبصراحة كل الدعم لرمضان صبحي، وكل ان شاء الله بإذن الله ربنا يخرجه ويفك كربه. وزي ما قلت الجميع بيخطئ يا جماعة، ويبقى الله عز وجل هو اللي بيسترنا، فيا رب دايما استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. طيب نيجي بقى لقمة الليلة بين الأهلي والجيش الملكي. ايه التشكيل الأمثل للنادي الأهلي اللي ينزل بيه النهاردة ضيف على الجيش الملكي؟ طيب مبدئيا التشكيل الأمثل هو الثبات في التشكيل اللي بيكسب وبيقدم مستوى كويس قوي الفترة اللي فاتت، اللهم إلا محمد الشناوي المصاب وهيحل محله مصطفى شوبير. والحقيقة ان مصطفى يستحق الفرصة وبإذن الله قدها، وزي ما عودنا مصطفى دايما في الماتشات التقيلة والصعبة. لو تفتكروا بطولة أفريقيا اللي شالنا فيها مصطفى شوبير، فمصطفى ما بيأثرش ودايما بيكون حاضر في المواعيد الكبيرة. على اليمين هيبقى عندك محمد هاني، 2 سردباكات ياسر إبراهيم وياسين مرعي، ناحية الشمال هيبقى أحمد نبيل كوكا، نص الملعب اليو ديانج ومروان عطية، والثبات والثقل اللي بيقدموا الاثنين دول سواء على مستوى قطع الكوره او بناء الهجمه. على اليمين هيفضل الاسد المغربي اشرف بن شرقي طبعا، والمستويات الرهيبه اللي بيقدمها في الناحيه دي، خلق جبهه جديده ناريه للنادي الاهلي، وبفضل يسترب مش بجوده اللاعب بس. احمد سيد زيزو هيكون مثالي ان هو يبدا النهارده في عمق الملعب، اللعيب نمره 10 المتحرك في كل الاماكن بحريه، مع ان هو يميل اكتر للجبهه المفضله والمحببه بالنسبه له ناحيه اليمين، ناحيه اشرف بن شرقي، ناحيه شمال تريزيجيه. واتمنى ان النهارده ما يكونش يا تريزيجيه الماتش اللي احنا بننزل فيه سطر، يعني بنمشي على سطر وبنسيب سطر، لا اتمنى النهارده ان احنا نثبت الاداء اللي احنا ماشيين بيه اخر كام ماتش. وفي الهجوم طبعا عندك محمد شريف. بتتمنى ايه يا حسام؟ اتمنى ان انا ما اشوفش يسترب على عكس ما احنا ظنين فيه خير، يعني ما لاقيش الراجل عشان ماتش بره ارضنا وبنلعب الجيش الملكي يقوم جاي ملعب هاف قدام الباك، يعني يلعب عمر كمال مثلا قدام محمد هاني عشان يامن، يلعب محمد طاهر عشان البدني عنده كويس فبيامن. لا، احنا النادي الاهلي يا جماعه، احنا ننزل نلعب على اي حد، احنا في مستويات ومعنويات كويسه جدا دلوقتي بعد ماتش الزمالك. اتمنى تثبيت التشكيل وما اشوفش اي افتكاسات من يسترب.
مستني بشكل شخصي ان انا اشوف كريم فؤاد النهارده. كريم فؤاد اللي الحقيقه الراجل ده لازم نديله حق يا جماعه. كريم فؤاد اللي راجع من الصليبي التاني، يعني ده مش اول صليبي، ده تاني صليبي بالنسبه له. وشفناه بيقدم مستويات جامده جدا مع حلمي طولان في ماتشات مصر التحضيريه قدام الجزائر، كان هايل ناحيه الشمال لما نزل. ورقه كريم فؤاد ممكن نستخدمها، الراجل ده جوكر ويقدر يلعب في اكتر من مركز يا جماعه، تحديدا لو احنا لا قدر الله متاخرين في النتيجه وعايزين نزود فعاليه الجبهه الشمال. اعتقد وفيما لا يدع مجال للشك ان احنا هنشوف امام عاشور النهارده ولو تلت ساعه او 25 دقيقه. هنشوف محمد علي بن رمضان عشان يظبط الايقاع وعشان يمسكنا كوره باذن الله لو احنا فايزين. الجيش الملكي عنده لعيبه كويسه قوي وسريعه وخفيفه وبيلعب على التحولات بشكل كويس قوي، منهم رضا سليم اللي كان بيلعب في النادي الاهلي. اتمنى يا رضا ما تجيش قدامنا وتطلع نار من بقك. فيا ترى محفظتك فيها ايه يا عم ياستورب، ويا ترى هتقدم لي ايه النهارده؟ اتمنى ان شاء الله المكسب يكون حليف النادي الاهلي، واشوفكم بعد الماتش. السلام عليكم.